رسالة ابن تيمية لأمه وكيف ردت عليه، كذلك أم ابن تيمية إنما هيأته لهذا الأمر أن يكون خادما لدين الله. فلما غاب عنها بمصر وانشغل بدعوة الناس إلى توحيد الله وتقرير السنة، أرسل إلى أمه رسالة يعتذر من عدم رجوعه إليها وطول المكث في مصر، يعني وهي في الشام بعيدة عنه. فتأمل كيف ردت عليه برسالة تقول له: إنه والله لمثل هذا ربيتك، ولخدمة الإسلام والمسلمين نذرتك. شوف، إني نذرت لك ما في بطني محررا، وعلى شرائع الدين علمتك، ولا تظنن يا ولدي أن قربك مني أحب إلي من قربك من دينك وخدمتك للإسلام والمسلمين.